الدكتور أسامة صبور المشهور بطبيب الساحل شاب نقدر نقول مقتدر ماديا. أغلب الوقت بيكون معاه دولارات، وبما إن أحمد شحتة صاحبه كان عارف ده، والفلوس زغللت عينه، وقرر إنه ياخد منه الفلوس دي وبأي طريقة، وقرر إنه هيلعب عليه لعبة علشان يستولي على فلوسه. واتفق هو وواحدة اسمها إيمان، ودي محامية، وكان بيعرف الناس عليها إنها المستشارة القانونية بتاعته، وواحد تاني اسمه أحمد فرج، وده ممرض شغال معاه في العيادة، إنهم هيكونوا معاه علشان يستدرجوه لشقة وياخدوا منه فلوس أو يطلبوا فدية من أهله. تعالوا نعرف أكتر عن تفاصيل اعترافات إيمان في التحقيقات اللي قالت فيها: أحمد شحتة اداني تليفون أوبو وقال لي هتتصلي بأسامة صبور وحاولي تتميسي عليه، وراح قال لي إنه أجر شقة في أبو وافية، وإن الشقة دي اللي هيسحب فيها الزبون عن طريقي. قلت له: أنت خلاص رفعت القرون عندك وشغلت القرايل ولا إيه؟ راح قال لي: ما تخافيش، محدش هيعمل معاكي حاجة، انت دورك بس انك هتسحبيه. قلت له: افرض صاحبك ما عجبوش صوتي ومحبش يتعرف عليا. راح قال لي: طب اصبري هفكر واشوف فكرة تانية. وبعدها قال لي: انا محتاج دواء مخدر ضروري عشان هحتاجه في القصة دي، وطلع دفتر وكتب فيه نوعين مخدر وخلاني اجيبهم من الصيدلية. ورحت طلعت بطاقتي ووريتهم الروشتة واخدوا صورة منها، وقال لي: تعالي على العيادة بعدها. وأول ما وصلت العيادة عنده قال لي: سجلي الكلام ده عندك واعرفيه كويس، كل اللي مطلوب منك هتكلمي الدكتور رائد وتقولي له إن اسمك مارينا غطاس، وإن والدتك عاملة عملية، وإن الدكتور رائد هو اللي عاملها بنفسه، وإنها عاوزة زيارة منزلية ضروري. قلت له: هو مش انت هتجيب أسامة؟ راح رد وقال لي: دكتور رائد هيبعت أسامة لأنه حد من النواب بكرة. وفعلا بعدها لقيت أسامة بيكلمني وقال لي إن هيجي بكرة، واداني رقمه وقال لي: ابعتيلي على الواتساب واديني العنوان. وبعد ما خلصت المكالمة معاه، أحمد شحتة قال لي: برافو عليكي، بكرة هتكلميه تاني. وفعلا كلمته تاني يوم وظبطت معاه كل حاجة، وقلت له إني هبعتلك أخويا، لكن في الحقيقة أنا بعتله الممرض أحمد فرج، ويعتبر دراع أحمد شحتة اليمين، وعرفته إن اسمه ميخائيل. وطبعا أحمد شحتة كان قايل لي إنه هيكون في الشقة اللي مأجرها، وإنه هيغطي وشه عشان أسامة ما يعرفوش، وأول ما أسامة يدخل هيبنجوه ويكتفوه ويكهربوه بالإلكتريك عشان يخوفوه ويسيطروا عليه خالص، ويشوفوا هياخدوا منه إيه ويدلهم على مكان فلوسه، أو حتى يساوموا أهله على فدية. والساعة 11 بالليل كلمت أحمد شحتة عشان أشوف عمل إيه، فلقيت تليفونه مقفول. كلمت أحمد فرج لقيت برضو تليفونه مقفول، فبكل سذاجة رحت متصلة على أسامة، ولكن لقيت برضو تليفونه مقفول. فقلت كده ممكن يكون في مصيبة حصلت أو حتى قتلوه، ومعرفتش أنام طول الليل، وفضلت أرن على أحمد شحتة لغاية ما تليفونه اتفتح وقال لي الدنيا تمام، بس لسه مش عارفين بيشيل الدولارات فين، وما لقيتش معاه غير 250 جنيه وموبايله، وقال لي احنا لازم ننقله بسرعة لشقة الخلفاوي عشان الشقة اللي مأجرينها ما ينفعش يفضلوا طالعين نازلين منها كتير، عشان ممكن أسامة يفوق من المخدر ويفضح الدنيا. وفعلا أحمد شحتة وأحمد فرج أخدوا الدكتور أسامة صبور على كرسي متحرك ونقلوه شقة الخلفاوي، وهي قريبة من الشقة اللي مأجرينها، وكانوا مجهزين حفرة تحت الكنبة حطوا فيها أسامة، وكان كل ما يفوق يبنجوه لمدة يومين، وكانوا سايبينه من غير أكل أو شرب، وكانوا بيضربوه كل شوية. وفي اعترافات من أحمد شحتة في التحقيقات قال باقي الحكاية: أنا وأحمد فرج حققنا أسامة صبور بمخدر، وكان مدروغ بنسبة 40%، والنسبة دي تخليه ولا قادر يتحرك أو يصرخ أو حتى يقاوم، وغمينا عينيه وحطينا سماعات في ودنه وبلاستر على بقه، وحطينا ملاية زرقاء من اللي بنغطي بيها العيانين جوه الحفرة اللي حفرناها واللي كنا بنحط فيها الأدوية قبل كده، ونزلنا أسامة جوه الحفرة عشان ما ينفعش يشوفنا، وبرضه ما ينفعش يمشي من العيادة لأنه هو عارف مكانها وعارف إن هي بتاعتي، وهيعرف إن أنا اللي عملت فيه كده. وبعدها قعدت أنا وأحمد فرج في أوضة مكتبي وما كناش عارفين نعمل إيه، وكنا بنبص على أسامة صبور كل ساعتين عشان نشوفه عايش ولا ميت، لغاية تاني يوم 5 مايو الساعة 9 الصبح لقيت أسامة بدأ يزوم ويقول: احنا فين؟ انا معايا فلوس كتير، ممكن اديلكم اللي انتوا عايزينه. فجبنا ازازة مية من التلاجة وشربناه حوالي نصها، بعدها صوته بدأ يعلى، فانا جبت قرص مخدر تاني وحطيته في العصير وشربتهوله، فدروخ تاني بنسبة 40%. وانا بعدها غيرت هدومي
ورحت على معهد ناصر عشان الشغل، وسبت أحمد مع أسامة وقال لي ما تتأخرش عليا. وبعدها بساعتين كلمت أحمد فرج وسألته على أسامة، قال لي على نفس الحالة. كلمته بعدها تاني، رد نفس الرد. ورحت العيادة الساعة 10 بالليل، فتحت صندوق الحفرة لقيت أسامة نفسه سريع جدا لأنه بقاله يومين مكلش وواخد كمية مخدرات كبيرة، فأنا قررت أعلق له محلول علشان يفوق شوية. أسامة بعد ما خلص نص المحلول حالته فضلت زي ما هي، والساعة 2 بالليل حسيت إنه بياخد نفسه بصعوبة. عملت له إنعاش يدوي، برضه ما تحسنش، فاديته سنتي أدرينالين وما تحسنش. بعدها الساعة 3 مات. ودي كانت اعترافات أحمد شحتة المتهم الأول في القضية. أما عن اكتشاف الجريمة كان بسبب أحد الأهالي في المنطقة بلغ عن وجود ريحة طالعة من العيادة، ولما الشرطة جت اكتشفت الحادث كله. واللي بيدور في المنطقة إن 17 جثة خرجت من العيادة، وإن الدكتور أسامة والدكتور أحمد كانوا شغالين في تجارة الأعضاء، وإن ده سبب الخلاف. أو قصة تانية بتتقال إن أسامة اكتشف إن أحمد شغال في الأعضاء وعشان كده أحمد قتله، ولكن في التحقيقات ما تقالش أي حاجة من الكلام ده، وبالتالي يعتبر ده كله تحت بند الإشاعات. ولغاية دلوقتي كل اللي معروف إن السبب الأساسي هو الاستيلاء على أمواله، وتم تأجيل المحاكمة لأن المحاميين طلبوا التأجيل علشان يلحقوا يدرسوا القضية. وكان من طلبات محاميين المتهم الأول والتاني كانت مشتركة، طلبوا مناقشة كبير الأطباء الشرعيين وتفريغ كامل لمحتوى الأدلة الرقمية المعتمدة. أما محامي المتهم التاني أضاف طلب تاني وطلب مناقشة شهود الإثبات من 8 لل13. أما عن محامي المتهمة التالتة وده كان حكايته حكاية، كان منفعل جدا وبيتكلم بصوت عالي وعمال يقول دي عندها مرض عضال ومش بتاكل ولا بتنام وست مكسورة الجناح، وبيطلب خروجها لحين استكمال القضية، لكن القاضي رفض تماما. اللي شفته في المحكمة الحقيقة 3 شياطين واقفين قدامي، والقائد بتاعهم هو أحمد شحتة، ومنى بيتقال إنها متجوزة منه عرفي ولسه الكلام ده لم يثبت، والتالت مجرد شخص بيجري ورا الفلوس. الحقيقة أنا مش شايفة إن منى بريئة أو تهمتها أقل، لأن من غيرها ما كانش أسامة راح الشقة دي ولا اتقتل، فهي سبب رئيسي، هي اللي استدرجته ولازم تتحاكم زيها زي أحمد شحتة والممرض أحمد فرج. وواضح إن القضية وراها حاجات كتير مخفية، بس الوقت كفيل إنه يظهرها. هنتابع القضية لحظة بلحظة ونقول لكم باقي الحكاية.